السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم، شخباركم؟ مشتاقين كلش هواي. طبعا هاي الحلقة حماسية كلش، وصل لنا صندوق عشوائي من احد المتابعين، راح نفتحه ونشوف شنو بداخله، بس شنو كل واحد له سحبه وبدون شوف، وخلينا نشوف من شغلاته تطلع حلوة ونازوكيه. اكيد انا الان بنوته. يلا خلينا نبلش. قبل لا نبلش خلونا like واشتراك، واللي ما مشترك اكيد خليه يشترك. يلا بلش. يلا انا كلش متحمسة. حمسه بدون شوف. اكيد بدون شوف، بس انا متحمسة يعني اريد اشوف شكل جوا، لان احب هيك شغلات. يا الله انا بعيش شفت لعابه. انتوا راقبوا ويانا، شوفوا اول وحده سحبتها شافت. ايه بس وحده. يلا خلينا نشوف بعدها، بس شوفي. يلا غمض. هذا ماوس من شو يسمونه؟ اي تفيدني لل PC. ايه okay. يلا الك. ايه غمض. هسه لحد الان شغلات حلوة. هسه وقف. ايه افتح. حتى لو ما تغمضين بس كنت شنو ما تشوفين. لا انا هيك راح اروح زرق شلون المسبح. عشان موبايل؟ اقدر انا سحبته والله. موبايل بس خفيف. اذا طلع بي اليا. شنو لك ياك اليوم وياني اللي مالتي. ماكو. يلا خذها. خرب خرب بس سميت الموبايل. يلا عيد. يلا يمي شوف. الله غني والله. شنو؟ اسمع صوتك. مي صدق غني خلينا نشوف. انت يلا. لا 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 لا. يا سلام. okay اسال. ما شفت والله. wow زلطة كلش حلوة. بس والله صدق حلوة. بس توالي من هاي لبسة؟ اي والله توالي. شو؟ هي هيك غير هيك. ما فيها شيء؟ ما فيها شيء. اوه كمان شنو؟ $100. والله انت ما انت مو قلت ما بيها؟ اي قلت اعتبريها ما بيها. ايش بدري انا بيها. يلا اعتبريها ما بيها. هسه حصلت $100. ترى احسن ما اخذت 100 اشتري ابل جنطه. ابل جنطه. الله. لوحة مكتوب عليها صورة توضح حياة الريف الأجنبي القديم. الله كلش حلو. الأجانب هم حلوة الريف مالتهم. شوفوا إذا هنا يعني تصير ديكور حلوة. اي والله احنا خلينا نضحك وياه على مود ياخذون صور. يلا okay يلا. انت ملقي من مثلي؟ اي. اي. يلا. شنو هاي؟ كلها موبايلات ولا شنو؟ شنو headphone هذا اعتقد. خلينا نشوف. يلا عاد بسرعة انا جاي اتحمس. wow شنو؟ هذا headphone. حلو. بس هاي شنو اللي بصفة؟ شو اسمه هو؟ headphone غير headphone؟ لا هاي اللي بصفة شنو؟ شو مثل؟ شاحنة. ايه على مود اشحن، هم زين الله ودالي اياها. تمام هسه شكرا الله حباب، انا صار لي والله صار لي اسبوع ادق وانا على headphone. صدق قلت كذب. يلا طيب. الله. هاي headphone مو؟ روبوت. هاي مو نفسه، هو كله يصير. بس هذا احلى. شوف الجمالية شوف. wow. شوف. اشتغلن. يا احنا نشرب حلو. اشتغلن. حلو. يلا بعدين شوف. يلا انا هسه غمض غير. لا ما شفت. والله 200 شغله. حتى لو لا تشوفين. يلا okay. سحبي. شوف شلون. يا هاي اللي يشوفون بيها. الحياة الواقعية. ايه لانهم كاتلينهم هيك. والله لازم تخلي موبايلي هنا كرار. قاعد اشوف. شوف متابعين؟ ايه ايه 1 2. هذا واحد ما خلى like. يا ليش؟ خلي like. ايه هسه خلى. بس حلوة. ايه مالتي. شو تسوين بيها؟ انا عندي play. مال ولد؟ لا مال ولد. ايه اذا لقيت شغله ما بلا تعطيني. okay شغله واحدة بس مو 10. okay. يلا. هسه الك. شباب طبعا هاي كلش غالية. عادي فدوه الغالي غالي. يلا غمض عيونك. headphone. شنو هذا رجالي مبين. يلا انا راح اغمض. هاي شنو؟ هاي. الله. شنو؟ اثرية هاي. والله العظيم. يعني سيجون ياخذون هاي الصورة على مود هاي؟ قديمة هاي، قديمة شباب. اثرية. حلوة. بس سولف، خلينا نشوف هاي منو؟ اللي يعرف هاي خليه يكتب لنا بالتعليقات. هاي كهرمانه؟ كهرمانه لا، مولده. مو ايش كهرمانه. ايش قبله؟ هاي شو جابوا يا كهرمانه. سكتة خاف تطلع علويه شيء. يحجون علينا ليش نحط قراصات؟ هسه هاي مو حاطه قراصه، هاي الكبور هي؟ وينها؟ هاي شوفوا الشيء وراسها شطول. بس هاي مو قراصه، هاي دبه من وين مدري شنو، هاي بزمن العثمانية ما قراصه. اول قراصه. يلا يلا يلا. شوفوا شوفوا. هسه الي. همي انا headphone ريبوت ما ادري شو. يعني ليش ما حد يطلب من عندي headphone؟ تعالوا خلينا نعطيكم كل واحد يونية. يعني احنا ذيك قبل من جبنا هم هواي وزعنا يعني. قاموا يندلون بيتنا ويجونا ونعطيهم ايش قد. يلا هسه يستاهلون اكيد. يلا okay هسه لي. وخر ايدك. بس اشوف مرة واحدة. ما شفت. انا خلصت. يلا يلا. يلا. عمار. هاي شنو؟ الله. صار لي ساعة باوعين عبالي كلهن مال Type C وياهن ميدالية، يعني شاحنة مال Type C وياهن. وانا عبالي قبالة صغار. والله؟ والله ما اعرف وين. يعني انت صحيح قزمة ونص ربع، بس احط لك قفا هالكبر شو تسوين بيه؟ ادري حلقة شلعة. والله ما ادري. يلا. okay. هاي شو اسوي بيها؟ هاي راح اهديها من المتابعين باسمك. okay. حلو. صدق هيك يعني يشوفون عدل. بيبي عاد لو هيك. لا بيني. زين ثقيل. جديد حلو. سمعوا احلى شيء. يا كرار لونه سماوي بلون العلبة. wow. هسه انا ما اريد وبلون الظافر همينه. ما اريد هذا اريد هاي. اي والله صدق، هاي صدق راحة نفسية. صدق بس انتم هم تحبوها يعني؟ من تجيبون شيء هم يبغون طق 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 طق. هاي تحية لأحلى المتابعين. يلا عاد والله العظيم راح تخبلني. اني؟ اي انت مخبله وعديتيني شنو؟ يعني انا حباب وما اقول احد احلى المتابعين. من 10 او 40 يوما فاصبح نفسه متكله من 40 يوم وياي. تمام انا ميس من روحي. okay هسه لي قرار. هاي شنو؟ قرار لا جرى هاي. اوبيها. شنو؟ ما تقدريها. ساعدني. لا اوبيها انت سابق يلا. هالشنو؟ ترديها؟ يلا عمي يلا سحبت الخير. عافية. تحت؟ headphone يعني يريد ال headphone خلي راسني عمي راسني. ما اريد انا. هاي صدق لك. حقيقة مخلينا على قدك. يعني شنو؟ هاي مال لعبات. ادري مال لعبات، بس يعني طبعا هو يدري بيش قزمة ونص ربيع وجاب لك هاي. جدر هذا بالقبق يلا. خاف اطبخ بيه تبسي. يا اخي ليش اسوي فيك؟ الله سمكة تخبل. رسمة. يلا. يلا. راح نعطيك. بس مو تحسبها بمكان ذيك. ها؟ مو تحسبها بمكان ذيك. لا يلا. يلا. لا الك. والله الك قرار انا سحبت. ها okay نسيت. يلا عفوا الي. شنو اثنين؟ غير انت سحبت اثنين؟ هن اثنين بيدان شعلية. وانت شي هيك هالكبر، هو انت حاطط لك اصابع خمسة هالطول الواحد. بين بركة. صدق بين بركة، حتى بالفلوس انت غلطتيني. شفت؟ هذا شنو؟ عبالك الاقزام وما درى الله شوف صدق PlayStation عبالي حاسب 4 والنبي. شنو هاي كرار؟ wow بس احلى هديه يعني شفتها بحياتي هاي. ما ينفتح هذا شنو؟ PlayStation عارفين التسريب. ايش انا غير اشوفه؟ شوفوا. والله حلو. الحمد لله والشكر يا رب. حلو يشبه. حتى يشبه انا قابل انا احبه. يا ربي. وبعدين مو تقول مكرر اريد العب وياك، ما اخليك. وحدك مو حلوة. لا يلا ما اخليك. يخليك سحبي. طيب. والله ارتاحيت. cover هاي حافظه. يعني اغلى شيء cover يطلع لك، بس الا اني شغلات خشنه. حافظه هاي ليس cover. انا تواليت هنا. شاحنة سمعتك مال iPhone 12. okay. راح اغلس خاطر المتابعين. هاي مكان شاحنة مال iPhone 13 12. عندي انا شاحنتين بس اريدها، بس كل ما عنده شاحنة انطيه اياها. okay اسالي. يلا. من رخصتك؟ لحد الان اني احسن من عندك. من رخصتك؟ يلا. من رخصتك شوف شيء حلو. فيعني والله حلو. هسه انا ما اطلع لي شغلات صغيرة. على الصحن هيك يكون. ورش نص ربع. مو الواحد يفيك. يفيك. يلا يلا. okay يلا. هاي يده. عبالي يده مال Play. هو ايه؟ لا. شنو؟ مال بوبجي يمكن، مال العاب، صح؟ ما اعرف انا هذا الشيء لان ما العب بوبجي. يلا. يلا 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 كرار يلا يلا انا شفت شغله حلوة. لا تضلين تشوفين. واي. هو صرصر. يلا بدي اشوف، النعمة هم يقول الف. اعتقد ما بدون شوف. والله ما ابي. بدون شوف. قبيح. هيدفونات. بناتية. خذيها بمكان. لا لا. يلا يلا. مكان الشاحنات. عجبني اللون انا ما كرتوني. يلا عمي ما يخاف. قرص فان. في لا ما في مال PlayStation. ايوه. كملت يعني هذا؟ كملت المؤامرة بعد بس يده. مغامرة وليس مؤامرة. مؤامرة. مغامرة. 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 مغامرة هاي مال صحاري. يلا يلا. هسه شنو هاي؟ انا اشوف لها شغلة حلوة. هسه شنو هيدفونات هاي ريبورت من ريبورت. شاحنة وهيدفونات وريبورت وشاحنة iPhone Type C و Galaxy. هذا شو اسمه؟ يعني كامل. حلو شكرا شكرا يا هذا غالي مو عبالك. اي والله حلو انا عجبتني العلبة يعني كلش. ب10؟ ها؟ ب10؟ لا عجيبة هذه مثل ما حلوة العلبة. سحبتين طلع لي سحبة واحدة. ايدك يعني مبارك الله. والله الله. شوف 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 شوف. يلا عاد هم هذول يلعبون مدري شنو. احلى العاب. كوخ صغيروني في دول الله. هذا على قديش. يا ينفتح ايش ينفتح انا علي. حلو. ينفتح شوفوا شباب. يا هاي من تعاركنا كانت هنا. مثل قامي. يمكن انكسرت خلينا نشوفها. لا لا قرا ما انكسرت والله ما انكسرت. برافو. بس حلو. يجنن، هذا قرار شنو؟ يصير يم الباب يتعلق وتضم بيه المفتاح على مود الحرام ما يندل المفتاح. عرفت له خطة. ايه شنو؟ ضمي بيه فلوس. لا قرار مال مفاتيح مال بيت. مفاتيح مال بيت. يلا. يا الله يمكن تبشر بخير. يلا. ذهب. قرار شنو هذا؟ والله العظيم ذهب. شوفوا. هاي اكيد القرار. يا الله. والنبي ذهب. بس خلينا نشوفه. سمعوا شباب سمعوا. يجنن. سمعوا. هو شو اسمه هو يعني؟ بس دقيقة اوف يا. والله العظيم ذهب. بس لو خلينا نشوف على ايدي. اكيد يعني الي. عظيم. هاي يعني ايش اسوي انت؟ تدرون متفاجئ؟ والله حلو يعني بس هذا ايش قد هسه هاي؟ okay. معقولة هالذهب معقولة؟ هاي هدية من عندي لك. يا شكرا. طبعا والله العظيم لاني ذهب حقيقي. والله والله. يعني هسه حساب مكان ذيك؟ يعني هسه هاي؟ لا مكان ذيك ولا هاي اعطيتك انا مكان ذيك، بس هاي هدية مني لك. يا شكرا. بس خلاص اسحبها مكانها. اسحب سحبت يعني. اخذ الصندوق كله مو؟ والله حتى المحبس هذا. محبس هذا وسوار. black وليس سوار. ما اعرف. اي سوالف بنات. سوالف بنات ما اعرف. okay. ابويا. ها شنو هي؟ شيلوا وياي. يلا قبل شوي ما شلت وياي هسه انت قلت له ساعديني. هذا شنو هاي؟ هاي مدري شنو. لا مو شاحنة. ما مال شنو؟ شو اسمه هذا؟ شحن. ما شنو مال Play؟ ايه ايه هو شحن مال Play. يلا ضمها هي تعرف انت شنو. UPS. UPS شحن كملت المهمة. يعني هاي كرار الله عليك، هاي يعني حتى على مو غالي كلش. مال الانترنت؟ $50. يعني ايش قد بالعراقي؟ بالعراقي 75. تقريبا 74 75. يلا دوم يصير على هاي الارقام. يلا عمي ما يخالف. يلا بس حلوة. لا حلوة بها آية. يا استغفر الله حلوة. هنا صار اقلام اعتقد. اقلام؟ اعتقد يعني. شوفي هم صف زمان. لا شاف وياك بس حلوة. كلش حلوة. تصميم حلو، ديكور حلو. اي عندنا كرار يعني يموت على الديكورات شغلات حلوة. هسه كرار هسه يلا يلا خطيه سحب السحب ترى انا ما تواعد. الله. بلا نسوي ظهر مالتي. تدرون هاي تراثية؟ هاي قديمة ترى. والدليل شوفوا يمكن من بوراك ما اعرف مني شنو. لا هسه احنا نريد نسوي الصانعة بس هي حلوة كلش حلوة يعني اخلي بيها ماي واشرب كراري. طلعت اليد. كرار اخلي بيها ماي واشربك. انت شو كمل ال Play كمل. حلوة هاي. wow اللون احمر. تحب اللون الاحمر okay. يلا هسه الي. هذا شو اسمه؟ MP3 حلو. صح حلو بس هو على قدك يعني. بس حلو شكله حتى لونه شكله لونه بس شيء حلو cute. شوف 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 هاي الفكرة شباب. والله انا عبالي بس هي حلو. الله عليكم يا بنات اكيد بالي والله حلو يخبل يخبل يخبل. عنده صبغة ظافر بلونه يا صبغة وش صار. ترى ما مخليه فد شيء ثمين هو MP3. هو مو بال يعني لين من عاشق الديكورات قاعد تطلع لي شغلات كلش حلوة. شو مكتوب بيها؟ مو مكتوب. كرافتات. شوفوا مين هاي شنو هاي؟ هذا مو خشب. لا شنو؟ حنطة. هم يعرفون ترى غير هم اذكياء يعني بس اللوحة بقت شيء بغدادية. هاي البيوت القديمة ببغداد. نريد يوم نروح لها. يلا نصور هناك حلو نسوي. سحبي. سوي سوي سوي. ما لا والله سحبت هاي انا شفتها قورة صغيروني بجدي. بس حلو ذهبي. اخذه. شو اسوي؟ مزنجر لو ما مزنجر ما نضيف. هذا تراث على قولتك، هذا تراث، هذا عميق، هذا يعني هذا تراث. جميل. يلا مال شحن. هاي انا شحنك. يلا شحن. شوف خليتها خرب حظي. ترى غير شحنتني يعني صارت الي. يعني هسه الموبايل غير شاحن انت وياه؟ عنده واحدة سايبها سحابة يقول لك حقيقية بس هي كذب. والله انا ايش قد غبي يا ابو صدق. يا خذها خذها. تبيها ولا لا؟ انت شو تقول؟ انا ما محتاجها، اللي محتاجها من عندكم خليه يكتب لي بالتعليقات ويجينا على الانستا هذا اي بعد تاخذوها ودزوها لي بعدين. دقيقة هذا ال user مالتي، ادخلوا له على الانستا واي شغلة تحبوها انطيكم اياها. okay. وحولوها لي. يلا ضيفوني. يلا هسه ثلاث شغلات الله يقبلها. هذا شنو؟ هيك عمي. ضمك كرار ما ماما عيب فشلة. بس انا رامي وياك كلش حلو والله. طبعا هذا يعني جمالية بي الا فد شي والله، بس بي شغله اذا لاحظتوها انتم صدق اذكياء والله العظيم. ومتاكد راح تطبقوها غلط لان مو اللي ببالكم. شنو هو اللي ببالك؟ okay يلا okay. يعني هو رجل حتى العظم يعني هي شنو؟ بس ذنيه شو اسمه؟ لا مو ذهب. wow حلوة. راقي. هاك. جنن. بينات مو ذهب. هسه شنو ذهب مو ذهب، نعم الله على الناس. wow وياهن بس شو اسمه؟ يجنن. شوف هاي. يمكن شذره يسموها؟ هاي شنو حرج؟ لا شذره. ما شنو هذا؟ ما آمن بهالشغلات، okay خليها. مش مال محبس بيج هاي هيك. هيجي. آه. هاي تفيدك تخلي محبس إلك جمالية للرجال. مالت. من وين رايح؟ هاي. وشاحنه؟ كلها كل الشغلات هواي حصل فيديو، هاي فيديو وحده. هاي. بناتي بس كلش حلو. خلينا شو صار القدرج؟ هسه. إيه. شوفونا منو اكثر. شوفوا ياي ميكي ماوس، انا احب ميكي اقول لكم ماوس. شغله، انتوا هم متابعين ذا كرتون ميكي ماوس؟ اقول لكم شغله، شنو؟ اني ربحت اكثر من عندك، بس انا اعطيتك يعني الذهب والبلاي ويعني شغلات بس انت كلش شغلات هواي. ثمينة. ايه؟ بس انت اعطيتني اياها عندنا هم ذهب اعطيتني. ايه انت اعطيتك اياها بس انا ربحت اكثر. يا الله كله مال قزمان. هذا حلو. خلينا. شكرا. بس اسحب مكانهم. يا ما تسحب، انا اسحب، يلا انا اسحب يلا. يلا. ماشي انت كل ساعة تسحب. طلع لك واحد مثله. واحد نفسه وهذا. ثاني هذا وايد. يلا عمي يلا، هاي حلو. هذا بس شي صار حلو جدا. مال البلاي هذا. إيه. يلا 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 كرار يلا بسرعة. هيدفونات. انا ابغى تراجي. لا هيدفونات بس. يلا. جهزته مو؟ يلا. هاي شنو؟ مال بوبجي. ما تفيدني. انا ما العب بوبجي، اللي يريدها خليك. انا هم ما العب بوبجي، يعني احنا اثنين ما نلعب. بس انا خذيتهم ترى. okay تبغين المتابعين؟ إيه، إيه، خذين انا فدوة. مو المتابعين يقولوا ليش اخذت من عندها؟ لا لا ما اخذ عيني انا نطيتها خطير. عشان طباخ لك. طباخ حلو ذاك هذا. القدر اللي ربحناه خليه اطبخ به. هاي شرحنا. المتابعين يقولوا لي ليش تاخذ من عندها؟ شوفوا وانا ما اخذ، تدرون بيا. شوفوا المنظر قد حلو. بس فد شيء. قصدي تشرب بعد. يلا. شاحنة ايفون ما مكتوب عليها، بس شاحنة ايفون. يلا يلا انا هم راح اسحب. هاي شنو هاي؟ مراية؟ لا. لا مال الموبايل اعتقد. موبايل stand. هاي يفيدني طبعا. شايف هاي مال سيارات يمكن تسحب هيك؟ ان شاء الله بنجيب سيارة. فد شيء. تفيدك انت، تفيدك تطلع سيارة. شكرا. بس ما خلي تخلي موبايلك بيها، لا صعب. لا انت موبايلك. عادي. انا ايش قد يعني زين بس هو لا. هم قولوا مو تراث. طبعاً. بمعنى التراث. اي والله حلو. هذا ما ادري شنو، هذا كان الكحله مالت امي. اي والله كرار. والله؟ والله يجوز كحلة، يا كحلة والله. هاي النسوان الكبار يخلن هنا كحلة. بس هاي شنو هاي هاي تراثية؟ مال الملكات. تدرون هاي غالية؟ والله العظيم كلش غالية. يعني مال ملكة شي. سمعوا؟ هاي نحاس. يعني هاي حلو، هذا الشيء حلو. يعني هاي والله انا هيجي على راسي قد. اعتقد هاي يصنعون منها حتى الذهب. لا كرار هاي مال كحلة. اي ادري مال كحلة، بس شنو هاي تراثية يمكن هسه هاي ايش قد صار لها؟ هاي جوز مال ما ادري. okay يلا هسه انا هذا هم الله. هذا ما شنو ما اعرف. ذيلا متحرك حلو والله اكو. الو. بس حلوات الشغلات. لا حلوات. اوه wow فد شي. راح هذا شو اخلي اسمه؟ ديكوري كله تراث. شو اسمه هذا؟ طاووس؟ طاووس. انا ببغبغاء. ها؟ اي شوف هيك. لحظة راح تنام. يلا هذا اخذته انا. اي وانا اخذت ذا. يلا. وهاي مال القدر والطباخ. تفكير واخيرا جاني. هاي تفكير؟ انا عندي هاي خاشوقة مال شاي. لا هم هيك. هي شغلات الاقزام، يعني اعتذر انا من بنات القزمات. والله القزمة حلوة. بس يعني شو اسوي؟ ايوه القزمة حلوة. قزمة حلوة. القزمات هذا اكل كنتين وهاي اجين. ليش حرق قلبك مثلا؟ شنو؟ ليش يعني محروق؟ لا كرار انت ليش هيك؟ كرار كيف عاد؟ ليش هيك يعني؟ وهسه خلصنا الصندوق وان شاء الله يا ربي استمتعتوا به، اريدكم تخلون like حتى توصل الحلقة بكل مكان وتنسخون الرابط وتدزونه لاصدقائكم، نحبكم كل شوية وانتظرونا فيديوهات جديدة، bye bye. bye bye.